السلام عليكم، كي راكم؟ لاباس؟ الحمد لله يا ربي. وانتم تشوفوا في هذا الفيديو ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير. بلا ما ننسى تحياتي لكل المشتركين والمتتبعين داخل الوطن، خارج الوطن، وفي جميع انحاء العالم، حيثما كانوا واينما وجدوا، تحياتي الخالصه. نبدا على بركة الله. كما راكم تشوفوا عندنا الفول، ها هو. اليوم باغي ندير وصفه بالفول، ها هو. وعندي الجلبان، عندي هنا القرنوع، مانيش درت له الخل خاطر ولدي هنا يضره الخل، عندي حساسية تاع الخل. وعندنا اللحم تاع البقر، شوف كاني مقطعته قطع صغيره. هذا ني déjà جربته، يطيب بالخف، ما يشدش كاع الوقت ويطيب. عندي البصله، طماطيس، وهنا العطريه، فلفله حمراء، الكركم كما العاده، القرفه، وشوية تاع فلفل اسود، والزيت والملح. نبدو على بركة الله. دائما اسهل وصفات. نبدو بالبصله، نبدو بالبصله، طماطم راني حكتها، اللحم هاني قطعته قطع صغيرة، يطيب بالخف. هذا واه déjà راني جربته وبنين. باغي نرمي كلش كيما العادة. هذا كي جربته ولقيته يطيب باغي نرميهم في رحبه، وكان جربته وما لقيتهش يطيب حتى نطيبه هو الاول عاد باش نزيد نكمل الشيء الاخر. كما راكم تشوفوا ندير الفول تاعي، والجلبان الفول تاعي، بسم الله. هذا كلشي طيب ضربه واحدة. قرنوع، هذا وقته، الفول هذا وقته، القرنوع هذا وقته، الجلبان congelé، حتى حاجة ما هي في وقتها. كون تشوف ديروا les épices تاعنا، ها هما. الزيت ما نساتش الزيت، ها هو ندير زيت زيتون. الملح، ونديروا الماء. الماء راه شوية حامي، ماشي بزاف بزاف. كما راكم تشوفوا هاني مرقت. نتلاقى. شوفوا المرقه كيفاش ولات، ها هي وهنا. وهنا راني ندير في البيض باش نديكوريه ونتحصلوا على احسن طبق. نتلاقاو في صحن التقديم. وصفة الفول والجلبان هاي وجدات. شوفوا كيفاش راهي، طبق يشهي. اذا عجبكم ديروا لنا لايك. كانت معكم الحاجة حياة، سلام.